السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار نجم إلى يوم الدين، أما بعد. طيب، باقي بعدما أخذنا أصحاب الفروض وأخذنا التعصيب تخرج لنا خلاصة. إذا ضبطنا أصحاب الفروض مع الشروط وأتقنا أصحاب التعصيب بأنواع الثلاث، فيتضح لك أنت الآن أحوال الورثة. فإذا ما لم يتضح لك، إذن لابد تعيد الدروس من جديد، لابد أنك تتقن. شوف، أنا سأمشي معكم الآن أحوال الورثة عن طريق أسباب الإرث. ناظر أسباب الإرث، هذا أسباب الإرث يمشي معنا. أسباب الإرث نبدأ بالنسب. النسب عندي الأصول واحد، الأب. إيش ميراث الأب؟ من خلال ما درسنا قد يرث السدس. أنا ما ودي تفتحون الكتاب الآن، أبي عن قلب. طيب، السدس، وأيضا سدس زائد الباقي، أيضا الباقي لابد تحفظها هكذا. إذا عرفت أصحاب الفروض وأصحاب التعصيب خلاص تطلع النتيجة هكذا. عندي الجد، إيش اللي يرث؟ السدس، سدس زائد الباقي. في كتابي كتبتها هكذا، لم أذكر الشروط لأجل الاختصار، لكن في كتابي الآخر اسمه برنامج تعليمي بدراسة علم الوريث كتبت هذا وكتبت معها الشروط، يصير واضح بالكامل. لكن كنت أنا يغنيني الشروط السابقة عن أكتبها الآن. فأنت الآن دورك السدس، متى يرد السدس؟ لابد مستحضر الشروط. خلصنا الآن الجد، لازلنا في الأصول. عندي الأم، إيش ترث الأم؟ السدس والثلث وثلث الباقي. يا سلام، واحفظ الشروط. عندي الجدة، ايش اللي ترث؟ الجدة أم الأم وأم الأب، السدس فقط. خلصنا الآن الأصول. يجي الآن الفروع. عندنا الفروع. الابن، ايش اللي يرث الابن؟ من العصبة الباقي. عندي البنت فأكثر، يعني بنت وبنات. شو اللي يرثنا؟ النصف، وأيضا الثلثان، وأيضا الباقي تعصيبا بالغير. تمام. نجي لازلنا في الفروع. عندي الابن، ايش يرث؟ الباقي. بنت الابن فأكثر، شو اللي ترث؟ ترث النصف، وأيضا الثلثان، وأيضا السدس، أيضا الباقي. انتباه لها. خلصنا، سلمكم الله الفروع. في شيء من الفروع غيرهم؟ انتهينا من الفروع. ايش اللي بعد الأصول والفروع؟ يجي عندي الحواشي. نبدأ بالأخوة. أخ الشقيق ايش يرث؟ الباقي. أخت شقيقة فأكثر، ايش اللي ترث؟ النصف، الثلثان، الباقي. ناظر البنت فأكثر مع الأخت الشقيقة فأكثر، نفس الميراث، النصف، الثلثان، الباقي. الآن خلصنا الأشقة. نجي الآن أخ
لأب يعني فأكثر، فأكثر عندي هنا تمام عدل. ايش ميراثهم؟ الأخ الباقي أخت لأب فأكثر، ايش اللي ميراثه؟ النصف والثلثان، أيوة، والسدس والباقي. تلاحظون بنت الابن مثل الأخت الأب نفس الميراث. أنا بأربط لكم المسائل. أيوة، خلصنا الآن الأخوة. باقي ولد الأم، ولد الأم فأكثر، إيش ميراثهم؟ السدس والثلث. تمام. خلصنا الآن من الأخوة. يجي عندي العمومة. العمومة العم الشقيق والعم لأب وبنوهم كلهم يأخذون الباقي عشان اختصر ما في مكان. خلصنا الآن النسب. إيش باقي من أسباب الإرث؟ النكاح. النكاح عندي الزوج إيش يرث؟ النصف والربع. الزوجة الربع والثمن. باقي إيش اللي باقي؟ رقم 3 الولاء. المعتق الباقي والمعتقة الباقي. هذا لابد محفوظة في الصدر مع الشروط. فاحفظ فكل حافظ إمام، فافهم فليس الشك كاليقين. إذن علينا بالحفظ وعلينا بالفهم، لأن الحفظ والفهم تجمع لك المسائل ما تختلط عليك، فلا تكن عن العلوم قاعدة. إذن يستمر الإنسان، يستمر لا يتقاعس، لأن إذا تركت العلم فترة ينسى. فإذا لا بد أنك تراجع وتستمر. ومن الأمور تدريسك للناس. كل ما يزداد العلم، البئر إذا ما أخذت الماء من يغار خلاص يقع ينشف الماء، لكن إذا أخذت الماء يزداد، كل ما تأخذ يزداد. هو العلم أشد. أذكر كلام من أروع الأماكن في مسجد الحرام من شيخنا الشيخ عبد الله بن عقيل. قال يعني جلسنا يعني كلنا ندرس، يوم جلسنا للتدريس استفدنا أكثر. يقول كان شيخنا عبد الرحمن السعدي يقول قرأنا كثير، لكن يوم جلسنا للتدريس استفدنا أكثر وأكثر. فيثبت العلم، نشر العلم. كلما تعلمت انشر واشرح وبين، يزداد العلم. العلم ما ينقص بنشره، المال ينقص بالإنفاق، لكن العلم كل ما تنفق كل ما تزداد، كل ما تنفق تزداد. أحيانا تجمع لك أشياء تختصرها لك في يعني قالب سهل جدا. أسأل الله أن يوفق ويبارك. أكتفي بهذا القدر، إلى لقاء آخر إن شاء الله نلتقي بكم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.